مرحبا كباتن، اليوم احنا قاعدين بالاحتياط لان بعدنا ما عندنا حساب بلاعوب. تعالوا ويانا نتعلم نسوي حساب حتى نبدأ نلعب. بالبداية ندخل على تطبيق لاعوب ونضغط على انشاء حساب. حتى نبدي انشاء الحساب، بالبداية لازم نختار الاسم، وبعدين لازم نكتب معرف شخصي يحتوي على ارقام وحروف انجليزية مثلا، وبعدين ندخل البريد الالكتروني، وبعدين نضغط على استمرار. حاليا بهاي الخطوة لازم نختار كلمة مرور مثلا، ولازم نعيد كتابة كلمة المرور للتأكيد، وبعدها نضغط على استمرار. بعدها نخلي رقم الهاتف الخاص بينا ونستلم رمز التأكيد. هسه نخلي رمز التأكيد بعد ما وصلنا بالرسالة. هسه نكمل إدخال المعلومات مثل العمر، المنطقة، المركز اللي نلعب به وباقي التفاصيل.